السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمني رمضان خنا كلمة نينسو مجيتما لفا أجرو رمضان نكون الراقب ولا مونسا شكي خيس جرو نبيتا نمن سلام نمن سلام معنى إرقام الرب صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم نمني مسلماتكو بليس مسلمات جي رب القرآن خيستي وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. يوتو بتني شركي الرجل كان الإيسان ولاقاته كفا شركي الرجل راده بأني يو لا إله إلا الله جاءني توبة تاتي قربت أمنا يوتاتي صلاة أولاقا يسي بوتني سريت خصلاة يوتاتي زكاة يوخاو قبيني إساني الرأوان ربي إساني خنة يو خباسا تاتي فإخوانكم في الدين أبليين كيسن إسان دنيا خيستيجي أما نمني يو زكاة لوركته يو سلان يو يوخا شركي رجراته أولاقا خنة جفسي جيجونا جفسي جرا أبليسنو مسلمات هندن دهو جيجو تك خبرا الأحد الذي بيننا وبينهم الصلاة وانت دانغا نوفي جرى جدو جرو صلاة فمن تركها فقد كفر نمني إسيتنا الإيسة كفر يجرى جيرغم الرب صلى الله عليه وسلم سنيفو سلاني إجو راجج سلاني إجو أركان سلاما خيسا كان إسلاما شنان كيسا سلان نمي كفارة تيركما لما فارة تيركم إتيانيو زكاة إتياني صومان إتياني حجي أفرف فارة جر خلما فارة جرو ديفتي أفرف فارة جرو رتي دورون انتاتو هندي إساتو ولين ديما مقابا جيشو هنگما صلاتو تنجرتو توبادو ربين سراك إبالاتي توبات يقول كل ليسي توبادو ربين سنما برباد ربين قبروتا نساء خنا ركسو يقاو كتاتهم بربادو توبادو وصوت رمضان خنا خيسان صلاتين صلاة رمضان نكون ستين دبرين يو رمضان خنا خيسا صلاة دندين غنال لي صلاة تيسو رب رحمته سيفا قولو جيجو صلاة جبادو كما ربي صلى الله عليه وسلم قاف دنيا راديمو دام سيسان دامتان جبان توكو صلاة يجور صلاة ديسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.